السلام عليكم حوامل، كيف حالكم؟ اول اليوم جيت نجمع معكم الشنطة ديال الولادة ان شاء الله. غتشوفوا هذا الفيديو غادي نكون دابا راني ولاد الحمد لله، الله يفك كل وحده على خير. ما بغيت نحط حتى شي حاجة صراحة نولد، واصلا سجلت هذا الشيء بالتخبيه لان راجلي ما كيبغيش ليا هذا الشيء. المهم انا غنبدا معكم بعد ما صبنت الحويجات كيف شفتوهم في الاول، خديتهم جداد ولكن صبنتهم ضروري حيت كتكون فيهم واحد الغبيره بسيطة، واخا درت لهم غير شوية ديال الصابون واحد القضية واحد الطريقة اللي بهدت لي، يعني صبنتها غير بال bain douche. المهم انا هادو اللبسه الاولى اللي غتلبس في la clinique ان شاء الله هي هادي اللي فيها البابيونات، ولكن انا لبستها البيضة هما في السبيطار انا كنت مختاره لها هادي وكان هما لبسوها بيضة. صافي درت انا الطريطيقه داك ال grenouillère وال barbataise، ودابا غادي نزيد الكوشة. كيف كتشوفوا انا غادي ندير جوج ديال السليبات على حسب واش غيكون البرد ولا غادي يكون سميتو. المهم ندير هنايا كوشة كنجمعها على اللبيسه. الله يفككم على خير يا ربي. كيف ما انا الحمد لله تفكيت. المهم صراحة ما كيخلينيش راجلي نصور نحط هادشي والله الا غير بزز حيت عزيز عليا هادشي ضروري. صافي جيت هنا اللبيسه الثانية حتى هي درت فيها هذاك ال barbataise وغادي ندير فيها كوشة. نزيد هذا فيه 0 mois صغيورين البنات، ما كنصحكمش تاخذوهم، ديما خذوا 3 mois. صافي كنجمع فيها هادو نجمع باليستي هنا كنجمعها مازال كاع ما ولدت. صافي هنايا هذه هي اللبسه اللي كنت غنلبسها في la clinique. شوفوا معايا هذه حيت انا لبستها ونيت يا ربي هذه اللي كنت باغا وهذه هي اللي لبسوها. شوفوا حيت لبست معها انا وياها كسيوه بيضة. صافي هنايا درت هذوك les moufles في الطويكيه باش كيلقاو هكا كلشي واجد. واخا واحد القضية غنصحكم تبقاوش تاخذوا كسيوات اللي فيهم الدونتيل لانهم كيجيو حرشين على الوجه ديال les bébés، كندير على vapeur باش ما يقيسوش. صافي وهنا درت عاوتاني هذا هو اللي قلت لكم بهات ليا، هذا والله الا غسلته غير بال bain douche. شوفوا صافي وانا نحيدو كاع هاد les barbateuses، اصلا تا هو فيه 0 mois ما جاوهاش، يعني لبسوها غير دوك ديال 3 شهور هما اللي لبسوها. صافي هادو هما اللي كان جاب ليها باباها، انا كنت شريت لها غير جوج من هنا. صافي هنا كندير كذلك الكوشة. صافي وهنا هاد les trousses خديتهم الصراحة زوينين نفعوني لحد الان بعد الولادة. انا اي لبسه جمعتها كنقاده ليهم هنايا. هنا راه بنيتي كيف كتسمعوا حدايا كتشخر، دابا تنعست عاد كنمونطي لكم في هاد الفيديو هذا. صافي هنايا جمعت كلشي وغنشارك معكم ان شاء الله حتى الفيديو ديال الحنة اللي كنت درت من بعد. المهم هنا هاد الكماط صراحة هو ما كنصحكمش بيه، انا حيت خديته جديد اول مرة نستعمل هاد الكماط صراحة ماشي شي حاجة، ما كاين ما احسن من الكماط البلدي. هنا هاد الفيطات اللي كنت خديت تا ما صورت معكم قبل ما نصبنهم. المهم كنت خديتهم هادو ب 30 درهم 3، المهم زويونين رطبين. هادي الفيطه ديال الحمام كيف كتشوفوها حتى هي صبنتها هي وخريقه، كلشي تصبن حتى حاجة ما خليتها بلا صابون. وهاد البلاستيكه حتى هي الله يخليكم راني صبنتها ونشفتها عاد رجعت لها الفوطه ديالها، حيت انا اي حاجة ديال ال bébé كنخاف منها، كلشي كيكون عندهم تحسس، ومن الاحسن تصبنوا لهم بواحد الصابون ديال العسل. انا هذه la gamme هي اللي كنت كنتسنى اللي جاب ليها باباها، هذاك صراحة واحد شامبوان Aveeno واعر بزاف، واحد la marque زويونه ديال برا. صافي هاد les lingettes تا هما زويونين، surtout هذاك الصفر واعر بزاف بالنسبة للبنات اللي كيعيشوا في l'Italie وفي l'Espagne راه كاينين متوفرين. صافي وهنا هذه les trousses اللي كنت خديت وشاركت معاكم حتى هيايا. هنايا راني غناخذ منها غير مشيطه والشي الاخر غادي نخليه، حيت انا ما غنديش هادشي كلشي لل clinique اصلا. هادشي وضحك عليا راجلي قال لي بغيت نعرف واش غادا مسافرة. صافي حتى مشى la clinique وشاف الناس كيجيبوا الباليزات عاد باش قال صافي راه مراتي عندها الحق. صافي وهذه كتجر كتخويها هكا النويفات وداك الشيء حتى هي مهمة، ولكن كتخدموا بها في الدار في ال clinique كيكون عندهم هادشي اكيد. صافي وهنايا غنجمع ليها la gamme ديالها، فيها الزويته، فيها سميتو الزويته ما غاداش نديها لها حيت ما غنديرهاش لها هذيك الساعة. صافي هنا غادي ندير غير هاد ال gel douche واعر واعر بزاف، هاد فيسان واحد الماركة فنه كتحمق يودا Aveeno. يعني زويونين، واحد الرويحه وواحد الرطوبيه. هنا هاد القطينه اكيد يبغيو يمسحوا ليها بالقطينه ولا بشي حاجة، ولا انا نمسح ليها صافي. وهاد سميتو ديت واحد ليا واحد ليا، هذيك هذه مينطه حتى هي فنه بالنسبة les lingettes. ديت واحد لبنتي وواحد ليا. وهذه المينطه هادو lave-boire فنين حتى هما، هي كنجاوبهم لها بابا حتى هما اكيد اختكم صبنتهم. وهاد lave-boire صغيرة هادي كانت عندي من الماس بنتي، صراحة خازناها souvenir. المهم عطيتها ليها لختها. دابا صافي رانا جمعت كلشي ولله الحمد. كيف كتشوفوا هنايا هادشي راه كنصور لكم خزنه. وغندي هذاك التريكو حتى هو احتياط، هذاك كان ديال الالماس. المهم ضروري شي حاجة ديال الالماس. هادو les couches جمعتهم غنديرهم حتى هما في ال sac. من بعد ان شاء الله غادي تشوفوا ال sac والباليزه، غادي تشوفوا ال contrôle اللي درت معاكم. وهنايا هاد الباندا خديتها للتفركيس، الصراحة جاتني زويونه في clinique مع اللبسه بيضة، جا داكشي ناضي مع سميتو مع اللبسه ديال بنتي. الحمد لله داجو. غنشارك معكم بعض الصور قليله صافي. وهنايا غادي نجمع حوايجي. انا درت البيجامه، انا غندير برميده و donnet، واحد ال donnet زويون صراحة كانت جابتو ليا لوسي فن، رطيب، حويجات برا صراحة كيكونوا رطبين. المهم حتى هذيك البرميده كنت خديتها من هنا حتى هي واعرة، واخا شوية غالية المهم زوينة. هاد صافي درت كوشة، كندير slip سماطي وبرميده مع كل بيجامه باش هما. وهنايا هاد les soutiens ديال الرضاعة اللي خديت صراحة زويونين كيعاونوا بزاف. صافي غندير معاهم باش الساعة اللي بغاو يبدلوا ليا في la clinique كيف ما درت لبنتي يلقاو اللبسه مقاده، وتا انا يلقاو ليا اللبسه مقاده، يعني ما يبقاوش يقلبوا هكا وصافي. صافي هنا البيجامات راه خليتهم في الكريطينه ديالهم باش ما كتبقى اللبسه هكا كيف كتشوفوا. غنحطها هي، غنحط الملابس الداخلية كذلك صافي، باش هكا ملي كتجي لي الفرمليه كتبغي تبدل لك كتلقى كلشي محطوط، ما كتبقاش تقلب لك هنا وتقلب هنا. من الاحسن نظموا ريوسكم والله العظيم، صراحة النظام راه زوين صافي. وهنا كذلك ال donnet كنحطو، يعني فاش كانوا جاو في ال clinique كيبغيو يبدلوا ليا كنعجبهم داك التاويل ديالي وداكشي، كيقولوا ما كنبقاوش نقلبوا على هادي من هنا هادي من هنا صافي. هادو حتى هما هاد الملابس حتى هما الخاصة صراحة صدقوا زويونين. من الاحسن كتشرو من الملابس اللي يكونوا شوية عراض باش هكا كينفعوكم. الى صافي درت انايا ديك الكوشة، الله يفك كل محالة على باقا خاصنا ال ticket ما صغاتش عليا، باقا خاصنا الصراحة البيجامه تصدقوا زويونين الحمد لله. عاوتاني نفس la même chose هكا كيف ما درت مع الاولى غندير مع الثانية صافي. كنحط les soutiens، ال slip، كلشي كنحطو هكا وكنقادو باش الساعة اللي كتجي كيف قلت لكم الفرمليه كيف كتجي تبدل ليا كتلقى داكشي زوين. انا راه كنمونطي لكم فيديو مع 3 الليل حتى نعست ليا الصغيرة ديالي اللي ولدت صافي. عاوتاني هنا كوشة، نخلي كلشي مجموع، كلشي مقاد، كلشي ميسر. واخا بقى فيا الخلعة ولكن صابره على الخلعة اللي فيا ماشي مشكل صافي. وهنايا غادي نجي لواحد البانطوفه حتى هي اللي غادي نلبس في ال clinique، غادي نستعملها نديرها في sachet. وهنايا غندوز معاكم لهاد les couches ديال المغرب. ناري البنات بلا ما تاخذوهم، نصيحة مني هذيك الماركة، هادو صراحة ديال الطاليان صدقوا زويونين. المهم هادوك les couches اخرين بلا ما ننصحكم كيضروا في الغراز الصراحة واعرين، ما تحاولوا تاخذوا شي ماركة اخرى. المهم هذيك ليلاس ولا سميتها بلا ما ننصحكم بها، بلا ما تاخذوها. ماشي زعما انا ضد زعما هاد القضية، ولكن هذه الفيطه كذلك، هذه الفيطه قلت زعما ديال وجهي صافي. نجمع هكا حيت كنبغي نغسل وجهي انا في الصباح، خاصني باش نمسحو. وغندي هاد الفويطه كذلك الا بغيت ندوش، صراحة ما دوشش ما قدرتش، راكم عارفين كتكون ديك السخفه. وهنايا غادي نجي نستعمل شوية ديال المكياج وهذا باش وجهي يكون منور. والله الا الصراحة النهار الاول ولات جاو عندي الناس قالوا لي وجهك كيبان منور صافي. انا غادي نستعمل واحد الجيل، واحد الشامبوان. وهنايا هاد la gamme ديالي جابها ليا راجلي الله يعطيه الخير، صراحة زويونه فاش كدوزي النفاس وكتكوني عندك هكا ريحه زوينين صافي. هذا واحد الكريم حتى هو ديال ال corps. كدوزي داكشي زوين، كيعجبك الحال، ما كدي معاك matériel زويون، حيت النفسية راكم عارفين ملي كتكون المراة. هذا واحد سميتو واحد البلسم ديال الشعر حتى هو كيرطب زوين. كيسحب لي راسي غندوش ساعة ما دوشت. المهم هادي déodorant ضروري، راك عارفين ملي كتولدوا راك كتكونوا سخفانين. هذا واحد Signal حتى هو معجون الاسنان. هنايا واحد الشيته، وهذه حبيباتي هي هاد الكريمة اللي كنحماق عليها، كتحمق عرفتو، كتخلي الوجه كالمرايه، فنه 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 فنه، ولكن للاسف ما كايناش في المغرب. المهم هنايا القطين لا ضروري تانا نحتاج شوية نبغي نمسح الميك اب اللي قالت بنتي. صافي هنا واحد ال gloss واحد الكحيل ضروري على قبل التصيورات. شوفوا ما تمشيوش عاقدينها، عاقدين الغوباشه وخايفين وتقفقفوا، ديروا في الله. صافي هنا واحد البارفان ضروري باش نصحصح هكا. انا كيعجبني الزاز في الولادة، كيعجبني نتهلا في راسي حيت كنعرف راسي ما غنوضش نشقى. هذه السكيكيته حتى هي رانا جمعتها تعقمتها وداكشي. صافي درتها هنايا واخا هي ما بغاش تشدها. صافي هنايا les lingettes. غادي نهز واحد الفيليل حتى هوايا غادي نشاركو معكم في نيون. ها هوايا جمعتو كيف كتشوفوا. صافي المهم على قبل الزازو على قبل التصيورات. وصافي انا كيعجبني كيف قلت لكم اثناء الولادة راه ما كنشقاوش، نتهلاو في ريوسنا، ندهنو يدينا. وهذا السريويل العجيب الغريب ديال بنتي الماس عندي مع ذكريات حتى هو غادي نديه ليها. صافي انا جيت اللبسه الاخرى حتى هي غندير لي موفل في الطاكيه كيف كتشوفوا، وكوشه معاها حتى هي اكيد، ومعاها اللبسه. هي هذه اللبسه اللي جمعت معكم من الاخر، حيت ديت لها غير ثلاثة لبسات في ال clinique راكم عارفين. صافي كنت غندير 4 وقلت صافي غنديها 3 حيت انا جلست غير يومين ماشي بزاف. صافي هي هذه جمعتها. حتى هي درت معاها البرباطوز. وهنايا دعوا مع اختكم. انا صافي رانا تفكيت، بقات على الكريشه souvenir، رانا تفكيت الحمد لله. المهم داكشي كيبقى هكا souvenir وصافي. انا الباليزه راها واجدة، مسائل مازال غندير معكم contrôle غادي نشوفوا مني غادا نكون ان شاء الله نولد. صافي ديك الساعة غادي تتبعوا معايا المراحل. تبقاو على خير الى فيديو قادم ان شاء الله.